السلام الخواتات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الطبق ديالنا هو هذا، وجد لي درت لكم الملحة مع الدجاج. مهم ما شاء الله، طبق غزال وما دا لا ملحة لا والو البنات. كما كتشوفوا ها هو هذا. انا غادي نحيدو دابا ونديرو في الطبسيل ديال التقديم. المهم البقوله ديالنا حتى هي طابت وكلشي الحمد لله وجد بخير وعلى خير. المهم البنات هنحيد هذا باش نحط لكم تشوفوا شنو كاين. بسم الله. المهم الطبسيل تاع التقديم هو هذا كما شفتوا البنات. هذه هي اللوبيه شرمتها وحطيتها هنايا. انا غنهز هذا الدجاج هذا ونوريه لكم هو الاول، شوفوا كيفاش جا رائع البنات. واخا انا خدالي الوقت الصراحة، خدالي الوقت بزاف. هذا هو الفران ديال الضو، شوفوا ها ما دا لا ملحة لا والو، انا قلبته للجهة الاخرى. تبارك الله ما شاء الله طايب وفتيه ها البنات، طايب وفتي، ما تقولوا زعما ما طايبش اولا شي حاجة، غير مع سخون ما قدرتش نحابي. المهم البنات الكلي ديالنا هو طاب، هو تاكلوه بالصحة والسلامة والعفو والشفاء ان شاء الله. المهم البنات غنخلي واحد الطريق، هاد الطريف هذا نحطو هنايا، هذا غنخليه. انا نوريكم شنو المقادير ديالي اللي غادي نقدم معاه. درت ديك اوراكي ديال الجبانه، غادي ندير خيزو ها هو هذا مشرمل كما شفتوا، شرموله انا وريتها لكم. هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، بالصحة والراحة. اللي شافوا ياكلوا، اللي شافوا يسمحوا لي الا شهيت شي وحده فيكم. المهم الخواتات كيطلع تبارك الله ما شاء الله فن وغزال الصراحة. تقال الشرموله ديال الخضرة المسلوقه انا قلتها لكم، ممكن نعاودها لكم ماشي مشكل. ها هي ديال اللي دقه هاد شوية غنديروا البطاطا، بطاطا سلقاها. المهم راه كلشي قلت لكم. نزيد واحد طريقه الزيت باش تطلق، وشوية الملحة راه جاتني مسوسه، نزيد ما فينا هي عيطنا. المهم البنات من جهة البنات هاد الخزو كندير شوية الخل وشوية الملحة، شوية الخل وشوية الكمون. ومن جهة هادي ما كنديرهاش الخل، هي البطاطا ما كنديرهاش الخل، كندير الكمون تاع الطحينه. المهم هاد البطاطا هي غنديرها هنايا. نفس المقله فاش شحرت غنشحر كلشي البنات. المهم البنات هادي هنايا كنشحرها بلا شوية الملحة نخففها. كلكم البنات كتعرفوا الصوت والخضره، المهم بلا ما نوريكم كاع الصوت هذاك الشيء راه تبارك الله كلشي فاهم. نشارك معكم غير الطبق ديال جا طايب في الملحة. والله البنات جا طايب فنها ما شاء الله، غزال تبارك الله، ما كان ما والو. القوله ديالنا هي هذه، نتمنى تبان لكم هي هذه القوله ديالنا. الطبق ديالنا هو هذا. على ما تشحر شوية ديك البطاطا ونديرها لكم. شحال ديال البطاطا البنات هو هذا. غندير شوية ديال الكمون، هاكا صوتات الخضرة كاملة كما شفتوا. عاد درتها في الطبق التقديم. الطبق ديالنا كما تشربات شفتوها هي هذه. عندي البنات هاد ديال البخار ما كتحركش، كتبقى الخضرة زوينة ديالها واقفة. قلنا البنات شوفوا هاد الفيديو تشاهدوه، شي like شي commentaire في مستوى اللي يستاهلوا هاد الفيديو. كنشكر الخوت والخواتات، الشكر قليله في حقكم، وبالصحه والراحة. هذا هو الطبق ديالنا، تاكلوا بالصحة والسلامة يا البنات، وباش الناس منينا وتمنيتو، وشكرا لكم بزاف. المهم الحامض هو هذا، اللي بغى يدير شي حاجة د الحامض، حامض زويون تبارك الله ما شاء الله وقته هذه. والزيتون هو هذا، وكلشي هو هذا. بالصحة والراحة يا البنات. الغديوه ديالنا هي هذه، ونتمنى شهية طيبة وباش ما تمنيتو، بالصحة والسلامة والعفو والشفاء يا ربي لكل واحد. وشكرا لكم وشكرا للمتابعة ديالكم. اللقاء اخر فيديو اخر ان شاء الله جديد في نفس المستوى ديالنا وديالكم. الله يسهل علينا وعليكم يا ربي، وكل من شاهد هذا الفيديو الله يسهل عليه يا سيدي يا ربي. وعليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات تكونوا بخير وعلى خير ومسيره موفقة ان شاء الله يا ربي، وباش ما تمنيتو. بسم الله نبداو ان شاء الله. المهم الخواتات. بغيت ندير معكم هذا الطبق. هذا الطبق الرئيسي هو الدجاج، هو هذا مغسول وناشف. ما نوريك الطريقة ديالو، معليش. هذا خيزو، بطاطا، لوبيا، هذا ديال الدجاج، la moutarde والبزار، هذا الربيع، هذه العطريه اللي غادي ندير البقوله الخبازه، كل واش كيقول ليها. المهم انا قطعتها وصايبتها، نوريها لكم. هي هذه، قطعتها وغسلتها، فايده دايرها معكم. والمهم اللي غنشارك معكم هو الدجاج. هاد الطبق غادي يجي ان شاء الله مغير شوية ويجي زوين، نتمنى تشاهدوه ان شاء الله. وهذا les épinards، كاين اللي كيقول ليه السلك، كاين اللي كيقول ليه les épinards. المهم انا كنقول les épinards. المهم دايرة هكا، الورقة ديالو كبيره، غنديرو مع البقوله. خليت هاد الطرف هذا، قطعت جوج طروف، خليت هاد الطرف هذا باش نوريه لكم. كاين اللي كيعرفوه، كاين اللي ما كيعرفوش. الحمد لله بنات اللي كلشي كيعرفوه. اللهم يستر لينا وليكم يا ربي. وبسم الله نبداو. اللهم صل وسلم على رسول الله يا خير الكلام. المهم البنات نحيد عليا هاد خيزو هذا، غادي نسلقو، وهي بطاطا واللوبيا وهذا الربيع. هذا هي الشرموله اللي غادي نصايب غيطيب ان شاء الله هاد العطريه كلها. المهم نشارك معاكم، تابعوني حتى النهاية ونشكركم بزاف. وهذه الثومه غادي ندير نص في شرموله، غادي ندير نص في البقوله. وهذه بسم الله، هذا اللي كتشوفوا هنا جوج الباكيات ديال الملحة، هما باش غنصايب هذا الدجاج. المهم تقولوا شنو هاد الملحة اللي بغات دير. المهم غادي تتابعوني وتعرفوا كلشي. هادو جوج باكيات ديال الملحة، هذه وهذه. المهم كفا ما كفاش غنزيد. المهم واخا تشوفوا هذيك الملحة بزاف ما تخلعكمش، راه كتطحن في الدجاج وكيجي زوين الصراحة التقال. يلا بسم الله نبداو ان شاء الله يا ربي. اللهم صل وسلم على رسول الله يا خيار الكلام. نحيد هاد الشيء نديرو يتسلق بعدا، وعاد ندير البقوله، وديك الساعة نبدا معكم الدجاج. المهم تابعوني، ما تقاطعوش الفيديو ان شاء الله يا ربي. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وشكرا لكم وشكرا للمتابعة ديالكم. المهم البنات هاد الخضر اللي كتشوفوا كلها مع هاد الخيزو، هاد شوية مليحه، هاد شوية الملحه، هاد البطاطا شوية الملحه. المهم باش تسلق معاهم شوية المليحه ديالهم، واخا ندير شوية الملحة في الاخر عليه، كنديرهم ديك الشبيكه كتجي في التفوار، ما كتدخلهمش الملحة مزيان. يلا البنات تابعوني حتى النهاية ان شاء الله، نوريكم الدجاج كيفاش ندير له مع الملحة. من بعد الخواتات درت البقوله، هاد البقوله درتها كطيب، شاط لها هاد شوية بدات تهبط ونزيدو. المهم نقطع معكم هاد les épinards اللي بقى ليا. المهم درتها البنات ماشي ثلاثة القبضات، ودرت شي ربعه القبضات ديال البقوله. البقوله الحمد لله موجودة وزوينه، وشوفوا اش كديوها البنات. المهم السيد مش كتدي هو المقلد ديالكم. المهم الحمد لله ما غالية شي، 5 دراهم جوج قبضات، 5 دراهم، ولا كانت قبضه وحده 3 دراهم. المهم ما غالية شي. هذا بصح هاد les épinards غالي شويه، كيدير 3 دراهم القبضه. تبارك الله زوين زوين وصغير، فهمتوا. المهم المشاهدين ديالي انا غادي ندير، درت الخضرة تسلق كما شفتوا، بطاطا وخيزو وجلبان اللوبيا. دابا غادي ندير الاخر عليه الدجاج. نتابعوني حتى النهايه. غادي ندير الدجاج، نحيد هاد البقوله هادي، غادي ندير الدجاج ديالنا. نجيب هاد المقله الثقيلة هادي، هاد المقله الثقيلة هي هادي. نحيد هادي، بسم الله. نتمنى نقطع هاد الفيديو، لا خليه ماشي مشكل. المهم البنات غادي نجيب الملحة هذه كما شفتوا. تقولوا هاد الملحة غادي تجي مالحة اولا شي حاجه، صدقوني يا البنات والله ما كتجي مالحه، كتجي على مزويناتها، كتجي هي هذيك. بسم الله غندير لكم اخرى. كندير شي الا بغيت ندير، الا بغيتو ديروا جوج دجاجات اولا دجاجه، المهم جوج دجاجات كاع علاش كنهضر انا، ديروا ثلاثة الباكيات د الملحه. شوفوا البنات ما تقولوش الملحة زعما راها بزاف ولا شي حاجه، راه بزاف والو هاد الملحه. المهم البنات انا نبقى معاكم تنقادها مزيان في اللاطه ديالي، ما تبقى حتى حاجة فركتها دايرة كانت شي حجره. عاد نولي معاكم ان شاء الله يا ربي باش الفيديو ديالي ما يطوالش بزاف. المهم الدجاج البنات هو هذا، انا حيدت ليه الجلده، جبت الهريسه و la moutarde، نديرو هكذا نحركو بعضياتو، حركوه بيديكم. من اصلا تكون هذه ناشفة احسن. دوزوها البنات هكذا على هذا الدجاج كله، هذيك الهريسه ولا ما ديروا لا ملح لا والو، زيدوا راه الدجاج ملح. ضربوا هاد الجهة الصدر، تقبوا هاد البلايص اللي ما متقوبينش. انا درت دجاجه وربع، لا دجاجه وربع، نص دجاجه وربع. المهم قول لي نصوش على النيت دجاجه وصافي، ما غير قلب. المهم الخضرة اللي وريتكم هي باش غادي نرافقها بهذا الطبق هذا. المهم البنات كما شفتوا هاني درت ليه الصدر ديالو والجنيبات ديالو كما شفتوا الخواتات. ندوز عليه هذا هكذا. دابا البنات غادي نجيب هاد الملحة، غادي نجيب هاد اللاطه اللي درت فيها الملحة هذه، هي هانتوما تشوفوا البنات نعستها بيدي مزيان. ما تغطيوش البنات هاد الدجاج هذا، ما تغطيوش، شوفي حطوه هكذا على الملحة نيشان هكا هكا هكا، وحطوا هاد نص الدجاجة هكا حتى هو. المهم هذا هو الطبق ديالنا. بتقولوا البنات غادي تجي مالح اولا شي حاجة، راه ما كيجي لا مالح لا والو، كيجي البنات غزال تبارك الله ما شاء الله. بلاتي البنات غادي هاد الشرموله اللي وريتكم هاد العطريه، هاد الثومه غادي نلوح شي هكا 4 الروس، غادي نلوحهم في الكوكوط مع البقوله. غادي نرافق هاد الطبق ديالي بالبقوله والخضره المشرمله، راني وريت لكم الخضرة ديالو. وان شاء الله يا البنات نتلاقاو في التقديم ونتلاقاو في الطياب ديال الدجاج ديالنا ان شاء الله يا ربي. ونتمنى هذا الفيديو يجي خفيف وظريف على قلوبكم ان شاء الله، والله يسر لكم. المهم نفس الفيديو ما تسناو حتى تكملوا ان شاء الله. يلا الخواتات وشكرا لكم. المهم نتلاقاو في التقديم.